السلام عليكم الاخوان. حنا كنرجع بكم ان شاء الله في واحد الفيديو اخر اللي غادي نشوفوا فيه لي زويل موتور تيرميك لويل دو موتور تيرميك لويل اوتيليزي بور لو موتور تيرميك. لويل دو موتور تيرميك شنو نعرفوا بعدا شنو هي لويل موتور تيرميك، شنو هو الزيت، شنو هي الزيت شنو هي لويل دو موتور. سي ان رافيناج دو بترول، سي ان رافيناج دو بترول، هو من مستخلصات البترول. البترول كنخرجوا منه الزيت، نخرجوا منه الغازوال، نخرجوا منه ليسونس، نخرجوا منه لاغريس. اذا الزيت من سي ان رافيناج دو بترول. هاد الزيت هاد الويل هادية كنسوها هي من مستخلصات البترول. كنهزوها كنديوها لابوراتوار، كنزيدو عليها واحد اديتيف تكنيك. اديتيف تكنيك باش كتولي صالحه لنا هاد لي زاديتيف تكنيك اللي كنزيدوهم للزيت، باش كتولي عندنا زيت صالحه وصالحه للاستعمال ديال الاستعمال. من بين هاد لي زاديتيف تكنيك افوار ليبر هاد الزيت هاد لي زاديتيف هاد لي زاديتيف منهم خصها تكون عندنا الزيت. من هاد لي زاديتيف اللي هما خاصنا نزيدو الزيت خصها تكون ليبريفي. هاد الزيت خصها تكون عندنا ليبريفي، خصها تكون ليبريفي يعني ديرنا لا ليبريفيكاسيون خصها تكون ديرنا افوار كونتر لا كوروزيون. يعني من بين هاد لي زاديتيف تكنيك هو ان افوار ليبريفيون لا ليبريفيكاسيون. الزيت خصها تكون ليبريفيكاسيون كونتر لا كوروزيون، ما خصهاش ديرنا لا كوروزيون، خصها ديرنا نيطويي خصها تكون ديرنا نيطوياج. مثلا كدورنا على لي بياس اللي هما او موفمون، يعني مثلا في البيستا في لي شوميز في لي كوسيني وداك الشيء خصها ديرنا نيطوياج ديالهم. ايفاكيي لا شالور، امéliorer l'évacuation améliorer l'évacuation de la chaleur. هاد لا شالور هادية اما كتكون عندنا، اما كتجينا لا شالور اللي هي اونتر لي بياس اون موفمون، او لا شالور اللي كتكون عندنا في مثلا في لي بيستون كتكون كيوقع ليكسبلوزيون تما وكتكون واحد لا شالور تما. الى هذه كتil افوار اميليور ليفاكياسيون ديال لا شالور. اذا قلنا في الاول خصها تكون ليبريفيو كونتر لا كوروزيون، نيطويي خصها ديرنا للنيطوياج، ضروري خصها تكون ديرنا للنيطوياج. خصها تكون يعني بارتيسيبي على amélioration de l'évacuation de la chaleur entre les pièces en mouvement. اونتيموس يعني ما خصهاش ديرنا الرغوه، ما خصهاش ديرنا دوك لي بيلدير ما خصهاش تكون ديرنا لي بيلدير. يعني هذه مجموعه من لي زاديتيف كيتسموا زاديتيف اودوبي او لي زاديتيف تكنيك اللي كيتزادوا على الزيت باش عاد كتولي الزيت قابله للاستعمال. واما هي لان هي كنخرجوها سي تاع رافيناج دو بترول، ما يمكنلكش تخدم بها وانت تخرجها وتخدم بها هكاك. كتزيد عليها واحد لي زاديتيف ليبريفيون كونتر لا كوروزيون الافوار نيطويي بارتيسيب على ليفاكياسيون دو لا شالور اونتر لي بياس اون موفمون مثلا في لي سيلندر وفي البيستون. اونتي موس ما خصهاش ديرنا الرغوه. هادو هما من بين هادو غير من بين ماشي كلشي، وانما من بعد لي زاديتيف تكنيك اللي كيتزادوا للزيت باش كتولي عندنا الزيت صالحه للاستعمال.
دابا غادي نشوفوا شنو هما لي كاركتيرستيك دوال. هاد السؤال اغلب الاحيان كيتحط لي كاركتيرستيك دوال. لي كاركتيرستيك دوال ندير لي كاركتيرستيك دوال اللي كنعرفو هي لا فيسكوزيتي. ولا فيسكوزيتي راها معروفه. لا فيسكوزيتي لانديس دو فيسكوزيتي l'indice de viscosité, point éclair, point d'éclair, la viscosité, l'indice de viscosité, point d'éclair, la viscosité, l'indice de viscosité, point d'éclair, point de Coulomb, ou point d'inflammation, point de congélation, point d'inflammation, point d'inflammation. هادو هما لي كاركتيرستيك دوال